أهلا وسهلا بكم في قناة معلومات عامة. موضوعنا لليوم أفضل 6 أنواع وسلالات من القطط للأطفال. يبحث العديد من محبي القطط عن أفضل أنواع القطط للأطفال للتربية في المنزل جنبا إلى جنب الأطفال، بهدف اكتساب الأطفال لعدد من المهارات الاجتماعية السلوكية والتربوية مثل المسؤولية والصبر وكذلك الاحترام. كما أن تربية القطط على وجه التحديد لا تتطلب ميزانية مالية مرتفعة إلى جانب سهولة العناية بها، لذا فخلال هذا المقال سنعرض لكم أفضل 6 أنواع وسلالات من القطط للأطفال. أولا، القطط البورمية. تمتلك القطط البورمية طبيعة جذابة، كما إنها تحب التعامل مع الأفراد وتفضل التواصل مع أفراد الأسرة التي تعيش بينها، وهي تمتلك سلوكيات مميزة تجعل صحبتها أمرا مسليا. والقطط البورمية تشبه الكلاب من حيث الشخصية والصفات السلوكية التي تتميز بها، فهي تستطيع التعبير عن ذاتها بشكل جيد، كما أنها تستمتع بقضاء وقتها باللهو والمرح. كما إنها عادة ما تكون رفيق جيد للأطفال خلال أوقات الترفيه واللعب. ثانيا، قط راجدول. تتمتع قطط راجدول بطباع لطيفة وهادئة، مما جعلها واحدة من أفضل أنواع القطط للأطفال، إذ أنها سريعة التعلم، حيث من الممكن تدريبها على أمر الاستدعاء، وهي قادرة على التعامل بشكل جيد للغاية مع الأطفال. كما إنها تستمتع بأن يتم حملها طوال الوقت. كما إنها تفضل قضاء وقتها بين أفراد العائلة. ثالثا، قط بيرمان. يمتلك القط بيرمان ألوانا عديدة، وهو يتمتع بقدر هائل من النشاط والمرح، ولكنه يلجأ إلى السكون عندما يلاحظ انشغال أصحابه عنه. كما أن طباعه الاجتماعية تجعله قادرا على التأقلم مع وجوده مع أنواع أخرى من الحيوانات الأليفة بنفس المحيط، وهو يصنف ضمن أذكى أنواع القطط، لذا فهو يكون متمكنا من إدراك الأوامر والتدريبات بشكل كبير. وإلى جانب طباعه الصبورة واللطيفة التي يتمتع بها، يحمل هذا القط الكثير من الوفاء تجاه أصحابه. كما إنه يتعامل مع الأطفال بأسلوب محب ولين. رابعا، قط ماين كون. يسمى قط ماين كون العملاق اللطيف، إذ أنه على الرغم من حجمه الكبير نسبيا، إلا أنه من القطط المحبة بشكل كبير، والتي تفضل أن تكون محاطة بالبشر طوال الوقت. وبسبب طباعه الهادئة والمريحة إلى حد كبير، فقد قط ماين كون إحدى السلالات المناسبة لمرافقة الأطفال. خامسا، قط مانكس. يضفي القط مانكس الكثير من البهجة والإثارة على حياة الأسرة التي يعيش بينها، حيث يمتلك شخصية مشابهة لشخصية الكلاب، حيث يستمتع بلعبة إحضار الأشياء والقيام بدفنها. كما أنه يحب المياه بشكل كبير للغاية، وهو ذو طباع حنونة ويحب أن يمارس رياضة الركض برفقة أصحابه، وهو يمتلك مقدرة كبيرة على التأقلم. كل هذه السمات تجعله اختيارا مثاليا لرفقة الأطفال. سادسا وأخيرا، القط الحبشي. على الرغم من الشخصية الفضولية التي يمتلكها القط الحبشي، إلا أنه ليس مصدرا للإزعاج. كما أن حيويته الكبيرة تدفعه دائما للتجول، ويمتلك هذا القط جسد رياضي، وهو لا يخشى الأماكن المرتفعة، ويطلق على هذا القط مسمى الطفل السخيف، ولكنه يفضل التواجد برفقة البشر. كما إنه يتمتع بقدر كبير من الإخلاص، وهو مناسب لرفقة الأطفال الذين تزيد أعمارهم عن معدل 6 سنوات.